السلام عليكم. احنا بالحجي. اهلين يا ابني اهلين، تفضل تفضل اقعد تفضل. الله يزيد فضلك، الله يزيد فضلك. راسي بالحجي، عراسي عراسي. يا عمو جاي اطلب ايد بنتك على سنة الله ورسوله. اهلين اهلين يا ابني، ايش راح تشرب؟ عراسي عراسي ما بدي اشرب شيء. بس ابني هي العلكة بتمك، بس بعد اذنك شيلها، انا عم انزعج لانه. عمو هي العلكة ما بحسن اشيلها والله. ليش حتى ما بتحسن تشيلها يا ابني؟ قال لك ليش ما بحسن اشيلها يا عمو؟ مو انا عم بشرب دخان مشان اغير طعم تمي، عم باكل علكة هيك انشال وهيك يصير نضاف، يعني يصير نضاف. ايه يا عمو. ليه بتشرب دخان كمان يا ابني؟ لك اتركها اتركها يا ابني اتركها. شو يا عمو؟ يا عمو هلا الدخان انا ما بحسن اتركها، وبذات مع الويسكي وبالليل. الحزين يا محمد شاب تصير طيبة. ايه والله. وعم تشرب ويسكي كمان يا ابني؟ لك ما بصير ما بصير يا ابني، ما بصير، حرام. خاف من ربك. الله يصبرني على هيدا اليوم، الله يصبرني. ايش بك عم عصبت؟ هي ويسكي ايش فيها؟ يا ابني انت شد عمرك عم تشرب هدول كل الشغلات؟ بس اللي شد عمرك. شد عمري يا عمو؟ بعدين بعدين بقول لك. طيب يا ابني انت شلون تعلمت على هاي الشغلات كله وانت عمرك لساعة صغير يعني؟ يا ابني عمو انا رح اكون معك كيس شفاف، راح احكي لك كل شيء، ما راح اخبي عليك شيء. يا عمو انا فت على السجن، تعلمت على ويسكي والبيرة والدخان وكل شيء، هدول رفاتي هدول جماعة السجن علموني والله. وفتت على السجن كمان يا ابني؟ انت شاد عمرك سيت هدول كل الشغلات يعني، بس قلي وانت صغير لساعتك. انا بنتي ما بعطي لهيك امثال. ماشي يا ابني، ما عندنا بنات الخطوبة. ايش بك يا عمو؟ انا منيح هسه معك هيك ساوي، ولا هيك ولا هيك. منيح ما اجى واحد لعندك، واحد عرسك كلب، اجى اخذها بنتك، بيكذب عليك، بيقول لك انا ابن ما بعرف ايش، ابن ما بعرف ايش. يا ابني قصدي يا عمو. هلا الويسكي فهمناها، البيرة فهمناها يا ابني، والسجن لك يا ابني انا ما بحسن اعطي بنتي لهيك امثال. افهم الكلمة. ايش بك؟ ايش هي يا عمو؟ ايش هي؟ هي دخان وبيرة وويسكي وسجن، ايش فيها؟ عادي. هلا يا ابني هي يصير شيء لك. انت شلون تعلمت على ويسكي وبيرة هدول الشغلات يعني؟ هلا يا عمو انا راح اكون معك كيس شفاف، ولا راح اروح هيك ولا راح اروح هيك، راح اكون معك هيك ساوي. ماشي يا عمو. يا ابني انت ايش قد عمرك حتى سويت لحد تسوي هدول الشغلات كلها، تشرب بيرة ودخان وويسكي وسجن؟ يا ابني، ويا ابني انت ايش مسوي لحتى فت على السجن؟ يا عمو انا قلت لك راح نكون مع بعض كيس شفاف وما راح اكذب عليك يا سيدي. يا عمو انا فت على السجن لانه رحت على بيت واحد ضغط بايد بنته او ما اعطاني قام قتلته هيك براسه. انا عصبت يعني، انا هيك شغلات ما بتحمل. اي والله يا عمو. شو يا ابني شو؟ رحت تطلب ايد بنت بيت واحد قتلته، قوصته؟ قوصته وين؟ براسه؟ لك يا عمو خلص. هلا يا عمو شلونك؟ بنتي لك تعي يا سوسو، لك تعي، لك تعي طلع خذ بنتي وبلاش. ماشي، ما بدي ولا شيء، ما بدي ذهب ولا مصاري، خذوا هيك بلاش يا ابني خلص خذوا. استنى شوي يا ابني، استنى شوي. معك ويسكي؟ انا اللي معي ويسكي يا عمو. عمو تفضل. راسي والله. هلا يا ابني هو عادي تشرب ويسكي والبيرة والدخان، هي عادي عادي، ما فيها شيء عادي، وتفوت على السجن. طيب بيقولوا السجن للزلم، والويسكي والبيرة والدخان للزلم، هدول هيك يعني زلم. يا بنتي خلص، هي شب صار لك. ماشي، عيد العرس يا ابني يا بنتي بكرة الصباح الساعة 10. ماشي يلا. يلا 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 يلا. ويلي يا ويلي يا ويلي، تعال تعال تعال.